سلام البنات، نتمنى تكونوا كامل بخير. جبت لكم قطايف مقرمشين، اسمعوا معي. التقرميش هذا ما راحش يخلص، الحبة تاع القطايف تبقى شاده التقرميش تاعها ما تطرش كامل. جبت لكم السر اللي يخلي الحبة تاع القطايف محافظة على التقرميش تاعها وتجيكم هبال هبال. ومجمع واحد يجرب الوصفة يخلي لي في التعليق كيف جاتو. نبداو على بركة الله في طريقه التحضير. اول حاجة نروح نحضروا الحشو تاعنا. راح نحتاج كمية من الكاوكاو يكون محمص ومرحي اللي هو الفول السوداني، كما تقدروا ديروا المكسرات لهنا على حسب الرغبة. نضيفوا لهم نضيفوا عفوا للكاوكاو ملعقة كبيرة سكر حبيبات، وملعقه كبيرة زبدة تكون ذايبه، وملعقه كبيرة ماء الزهر. نخلط لهنا مليح مليح، ضروري ان نذوبوا كامل هذاك السكر. مده الخلط حوالي ربع ساعة. لازم نخلطوا مليح باش نذوبوا هذاك السكر كما قلت لكم. بعدها روحوا نغطوا بغلاف بلاستيكي بالحشو تاعكم ما يبسلكمش. من جهة اخرى نروح نجيب القطايف تاعنا. لهنا درت انا لهنا كمية صغيرة، ضفت لها ملعقة كبيرة سكر ناعم. السكر الناعم هو اللي راح يخلي لكم القطايف تاعكم تحافظ على التقرميش تاعها وتجيكم تهبل. بعد ما ضفنا ملعقة كبيرة سكر ناعم، نزيد لهنا زبدة تكون ذايبة ونخلط جيدا. ندخلو كامل هذيك الزبدة في القطايف كما راكم تلاحظوا معنا. بعدها نروحو نجيبو les moules تاعنا. لهنا كما تحبوا تشكلوا الحبات تاعكم تاع القطايف. انا لهنا درت هذو les moules، ما حبيتش نحذف لكم، خليت لكم الطريقة كاملة. درت لهنا القطايف وضغطت مليح باش يدو هذاك الشكل تاع ال moule. بعدها ضفت الحشو، بعدها غطيت بالقطايف وضغطت جيدا باش الحبة تاعنا تاع القطايف تدي الشكل تاع les moules تاعنا. بعدها رحت شعلت ال four، خليته يسخن مليح مليح. بعدها نقصت له كامل ودخلت الصينية تاع القطايف وخليت الحبة تاع القطايف لهنا يطيبوا جيدا. راح يطولوا لكم شوية لكن راح يجوكم روعة، وحذاري انكم تغفلوا عليهم ثاني ينحرقوا لكم، لازم دائما تبقاو تطلوا عليهم. بعد ما يطيبوا لكم القطايف تاعكم لهنا كما راكم تلاحظوا، مباشرة نروحوا نسقوهم بالحسيلة تكون باردة، ومن الأحسن أنكم الحسيلة تكون شريتوها ما تكونش صنع منزلي. بعد ما سقيناهم كما راكم تسمعوا التقرميش لهنا ما يخلاش، يجيكم هبال هبال. تزيين لهنا على حسب الرغبة، كما تحبوا تخلوهم هكاك. انا زينت لهنا بالشوكولا والمكسرات وانتم لكم الاختيار. نتمنى انكم تجربوا هذه الوصفة لانه صراحة قنبلة. ما تنسوش الاشتراك في القناة، وصفات متنوعة مع كنوز. سلام.